عسلامة الناس الكل. أنا اسمي نسرين. صارت معايا توا حاجة خايبة على الآخر، وما نتمنيش لحتى طفلة إن هي تصير لها. إن اليوم مع حكاية 7 هكاكا مروحة في الترام تاع ال banlieue sud، وكنت قاعدة على أساس لي أنا مروحة عادي. عادة جاب حذايا ما نعرفش نسميه، يعني حيوان، و حسيلو بدا يعمل في حاجات خايبة، حال سروالو وبدا يعمل في حاجات خايبة. والمشكلة فاش انا مانيش قاعدة وحدي، يعني في الفاغونه هذيك مانيش قاعدة وحدي، فما رجال وفما نساء. ومن بعد انا قريب باش نوصل بين بير البي، bon هو كي جا heureusement انا في الاخر، معناها قريب باش نهبط بين بير البي وحمام الألف، بين بير البي وبورصدرية، وما نعرفش معناها نتصور هو راهو طلع من بكري، نتصور راهو دار على بنات ال train الكل. كي شافني وقفت خاطر باش نقدم باش نهبط، خلطت ورايا وقعد قعد يمشي ورايا. مشيت للباب الاولاني كي ريتو خلطت ورايا، و même حتى كي فما عباد، يعني même pas حشم وكل شيء. مشيت قدمت للباب اللي من بعد، وكيف كيف قعد واقف ورايا. عرفت كي توصل لين انت تكره روحك، عبد يقف وراك ويبدا يعمل في حاجات خايبة، يا هو même temps قاعد يمس في روحه، ويا هو même temps قاعد وراك وقاعد يتنفس بطريقة تقزز على الاخر، وما فما حتى حد تكلم. فما مراة بحذايا قاعدة تقول لي تغزلي وتقول لي عاش بنتي اجا من هنا وكل شيء، وما حتى حد متكلم. هبطوا انا juste قاعدة ساعة اول حاجة بالزهر بين بير البي وبورصدريه، قاعدة ال train واقف يجي درجين وقفوا، انا نرعش ما عادش نجم نتحرك، ونستنى ونعمل وندعي بيني وبين روحي ونقول يا ربي ان شاء الله نلقى حرس واقف au moins في l'arrêt. هبطت كالعادة جا ورايا، وكي جينا هابطين دزني وما شنو وشوش هكايا، وكي انا مشيت هكايا بديت نزرب، بدا يصيح هكايا ورايا يقول لي سامحني سامحني عايش اختي سامحني، والعباد الكل تتفرج وهو يمشي ورايا ويزرب يقول لي سامحني. و عجيب مشيت نجري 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 معناها carrément، وصلت للمحطة ودخلت la gare، قلت لهم ماما توا تعيطوا لي حد من الحرس، راهو فما شكون يقلق فيا، قالوا لي راه فما حرس هنا باش نبنى. مشيت دخلت لجماعة الحرس، نلقى راجل قاعد في بيرو واحد اخر معاه لبس الزي اللي انا نعرفه بالوجه خاطر ديما يبداو واقفين في la gare. مشيت انا نقول له امان اجا معايا راه فما شكون يقلق فيا، وهو قاعد لي الراجل ومازال يسال فيا يعمل لي يا اخي شكون وشنو الحكاية ودرا شنو. قلت له قوم معايا طول نحكي لك في الثنية، معناها الا ما الراجل يمشي ظاهره اللي انا جايتكم ل la gare جاي على خاطر الحرس، معناها الا ما هو يمشي باش انت تفهم الحكاية سيادتك ونقعد ساعتين وانا نفسر لك فيها. مشينا خرج قال لي شنو لابس، قلت له كذا وكذا، لابس كاسكيت حمراء، ما نعرفش كان عبيت باش تفرج في الفيديو هذايا peut-être خسرت لهم نفس الحكاية مع نفس الشخص بالحق، ما نقولوا لي لابس كاسكيت حمراء، لابس مريول gris وسروال سروال ابيض ولا بيج ولا حاجة كيما هكايا. ومشي معايا، مشيت انا معناها انا فك الفجعه هذيك وساقيه ما عادش نجم نقف عليها وبدني الكل يرعش. مشيت انا قعدت نلوج في la gare، وهو عمل هكا مشي شوية قعد ما نعرفش وين مشي، حاسيلو عمل هكا واقف غزر هكا على اليمين على اليسار، وعاود رجع لي قال لي شنو لابس وكل شيء. وقعدت انا ندور عليه la gare وما حبيتش نروح بالرسمي، ما حبيتش نروح الا ما نلقاه. كنت نجم يعني نهبط من la gare مفجوعه نكلم حد من دارنا ولا ناخذ تاكسي ونروح على روحي، ما انا مش هذيك اللي حاجتي بيه، اللي حاجتي بيه العباد اللي كيما هكاك الزبالة، الحيوانات اللي كيما هكاك يتشدوا يتعاقبوا. هبطت ما عادش نعرف نحكي برسمي، سامحوني ما عادش نعرف نحكي خاطرني سيئه على الاخر. ومن بعد شو زار قال لي هيا معايا وين تسكن انت، تو ناخذ لك تاكسي. وبعد غزالي قال لي ما هو انت ما عادش تقعد وحدك، اقعد مع عباد. غزت له قلت له بالحرف، قلت له ما تلومنيش انا نقعد وين انا نحب، اما يلوم الاشكال والحيوانات هذيك، خاطر انا ما طلعش وحدي في ال train، هو ما عندوش الحق انه هو يمسني ولا عنده الحق انه يتعدى عليا. وبسهوله تامة. من غير ما نعرفش انا لا خرج لا دوريه، نعمل محضر، نعمل حتى شيء. معناها يقولش عليك انت انسانه مش انسانه، حيوانه، انت حشره، ذبانه متعدي، عبد اعتدى عليها وكهو ومشيت على روحها. ومشي راجل على روحي وركبني في التاكسي ومشي، حاجة عادية على الاخر. امان امان امان. انا تعرف وقت اللي صارت لي الحكاية هذيك، الحاجة الوحيدة اللي جات في مخي شنيا؟ عندك slogan نتاع الحملة اللي عاملينها جديدة نتاع المتحرش ما يركبش معانا. alors لا، ليه يركب معانا المتحرش؟ المتحرش قاعد يركب معانا كل يوم، والمتحرش قاعد يتعرض لنا كل يوم. انا peut-être هذه c'est la deuxième fois معناها اللي في transport public تصير لي حاجة كيما هكايا، وصارت لي قبل، ومن وقتها حلفت انه حتى حد ما نخلي حتى حد يتعدى عليا، مهما كان شكون هو ما نخليش يتعدى عليا. et alors là يجيو اللي normalement حرس هذيك خدمته انه هو يحميني، ياخذها الحكاية عادي simple على الاخر، يخرج يعمل دوره، ما فما شيء، ايا نروحوا بيك وكها. وين باش نوصلوا بهذايا؟ مانيش عارفه وين باش نوصلوا. معناها الا ما يشد وحده يغتصبها ولا الله اعلم شنو يعملها ولا يقتلها ولا الله اعلم. surtout احنا في ال banlieue sud بالرسمي راهو مشاكل غير عاديه، معناها train يتعدى على بلايص فارغه، لا عندنا ضوء لا عندنا حتى شيء. ال train يقف درجين ولا ربع ساعة في بلاصة خايبة كيما بين بير البي وبرج صدريه، بلاصة فارغة و normal هكاك يقف على خاطر فما ال train ما نعرفش من سوسة جاي ويقف له ربع ساعه. مانيش مصدقه انا لتوا، مانيش مصدقه وين باش نوصلوا. مانيش عارفه بالرسمي. juste حبيت نفرغ قلبي خاطرني حسيت روحي باش نترشق وكهو. ميرسي وكهو، bye bye.